السلام عليكم، الله يسعد كل اوقاتكم بكل خير. كيفكم يا حلوين؟ وحشتوني. بعد ما نزلت لكم تزيين كيكة النينتندو سويتش اللي هي هذه، سألتكم هل تحبون انزل مقطع اللي فيه حشوة الكيك والكريمة والجناش وكل شيء؟ قلتوا لي نعم، وهذا هو. بالنسبة للبنات اللي سألوني أمل هل الورقة صالحة للأكل؟ نعم يا حبايبي، هذه الرسمة عبارة عن رسمة مطبوعة على ورق السكر، وفي الطباعة مستخدمين ألوان الطعم، يعني الألوان والورق آمن أنه يتاكل. طبعا أنا ما شريتها، ولكن طبعتها عند سيدة عندنا في الخبر. كنت طبعت عندها مجموعة هذه، وطبعت أيضا اليونيكور، كنت عملتها في عيد ميلاد صديقتي السنة اللي فاتت. فإن شاء الله راح أحاول أنزل لكم الكيكة والكوكيز في القريب، بس دعواتكم بالتوفيق لأنه عندي الفيديوهات مسجلة من غير صوت. وأيضا راح أعمل لكم فيديو عن الورق المطبوع الصالح للأكل. البداية حابة أتكلم شوي بالتفصيل. طبعا بالنسبة للكيك يا حلوين، إيش الكيك اللي استخدمته؟ استخدمت وصفة الكيك الإسفنجي، آخر واحدة نزلتها عندي بالقناة. هذه هي عموما، هذه هي صورة الكيك. فمثل ما انتم شايفين نفس الكيكة ونفس القياس اللي في الفيديو السابق استخدمتها، وعملت وصفتين، كل كيكة وصفة. بالنسبة لكيك الشوكولا هو كيك البيتي كروكر، راح تشوفون معي أثناء التزيين. بالنسبة للكريمة يا حلوين، أيضا سبق ونزلتها قبل هذا الفيديو، واللي هي كريمة الجبن على نكهة الكراميل. هذه الكريمة طريقتها جدا سهلة، طعمها بيطلع كتير طيب وقوامها بيطلع كتير حلو. خصوصا ركزوا على خصوصا إذا استخدمتوا الكريمة السائلة اللي معدلة بالزيت النباتي، بيطلع قوامها ثقيل ومتماسك مثل ما انتم شايفين هنا، ورابط الفيديو هو اللي طالع عندكم بالشاشة فوق. بالنسبة للجناش، أنا سبق وصورت الجناش، راح أخليكم تشوفوه الآن في مراحل شوي سريعة، وإن شاء الله بالفيديوهات القادمة راح نزل لكم فيديو خاص عن الجناش، لأنه أنواع الشوكولا تختلف والوصفة تختلف من نوع شوكولا إلى الثاني، فترقبوا هذاك الفيديو. لعمل وصفة الجناش يا حلوين، راح نحتاج مثل دائما كريمة خفق سائلة اللي هي الكريم فريش مع الشوكولا. بالنسبة للشوكولا دائما كمية الشوكولا مقابل الكريمة تختلف على نوع الشوكولا اللي عندنا. فأنا الجناش اليوم راح استخدم نسبة 3:1. كتير بنات يسألون أوقات إيش هذه النسبة، اللي هي 2:1 3:1 وهكذا. 3:1 يعني نعمل 3 قسمات من الشوكولا وقسمة واحدة من الكريمة. يعني أنا عندي هنا 750 جرام شوكولا، أقسم العدد على 3 وأطلع نسبة الكريمة. 750 جرام شوكولا على 3 نقسمها تعطينا 250 جرام كريمة. بس هي ملاحظة بالنسبة للشوكولا، أنا دائما أحب أستخدم الشوكولاتة الغامقة في الجناش لسببين. السبب الأول، الشوكولاتة بالحليب بتكون عندنا سكر فيها كتير عالية، بيكون قوامها كتير حلو. أيضا لما نعمل الجناش أوقات ما يمسك معانا بسرعة، فلما أنا أجي أضيف عليها الشوكولاتة الغامقة، فمثل ما انتم شايفين هنا اللي بالحليب عندي 32% نسبة الكاكاو اللي فيها، بينما الغامقة 50% كاكاو. هذه لأنه طعمها بيكون مر شوي، أيضا بتساعد على قوام الجناش، فالنتيجة راح تكون عندي جناش متماسك بشكل أفضل، وايضا راح تقلل لي من حلاوة الجناش. احتاج الى 250 جرام كريمة، فمثل ما انتم شايفين هنا طلعت عندي 252 جرام كريمة. عادي 2 جرام ما راح تعمل لي مشكلة بالجناش، فراح اخليها. هذا الان راح احطه يسخن حتى يغلي تماما، ثم نكمل الوصفة. طبعا يا حلوين على ما تسخن عندنا الكريمة نقطع الشوكولا. فلما تقطعوها صغيرة بتساعدكم انه الجناش يذوب بشكل اسرع. طبعا بعد ما قطعت اللي بالحليب الان هذه تحسوها اصعب. طبعا الشوكولا الغامقة بتحسوها اصعب بالتقطيع يعني. هذه الحلوين الكريمة بعد ما سخنتها هي لساتها غليانة، فالان انا افضل احط الشوكولاتة الغامقة في البداية بالاسفل، لانه هي بتحتاج وقت اكثر من الشوكولاته اللي بالحليب. ثم انا عليها احط اللي بالحليب. طبعا اول شيء بتاكد انه الشوكولا عندي كلها غطيتها بالكريمه، ثم اجيب اي شيء واغطي به. انا هنا استخدمت غطا سيليكون. ليش؟ طبعا ليش انا اغطيها؟ لحتى تفضل الكريمه محافظه بحرارتها
وتساعد تذوب معي الشوكولا بشكل اسرع، لانه اذا حركتها الان ببساطه الكريمه راح تبرد. فنخليها تقريبا كده 5 دقائق ونرجع. خلاص يا حلوين، هذا هو الجناش بعد مرور 5 دقائق. طبعا هذا الان يا حلوين راح اجلس احركه حتى يذوب عندي الشوكولا تماما. اذا حسيتوا ان الشوكولا مثلا لساته قطع او متكتل، ممكن تحطوه بالميكروويف اللي هو الميكرووند من 10 الى 20 ثانيه لحتى تزيدوه شوي حراره وتذوب كل الشوكولا. انا الحركه اللي بعمل اغطيه الحمد لله يعني بيذوب معي الشوكولا تماما. فمثل ما انتم شايفين هنا دايب يامي. فمثل ما انتم شايفين يا حلوين هذا هو الجناش، ما فيه اي كتل او شيء. هذا الان اذا انتم مستعجلين غطوه ببلاستيك وحطوه بالثلاجة تقريبا كل 10-12 دقائق. طلعوه وحركوه لحتى ما يعمل معكم سطح ناشف ومن تحت يفضل قاسي. اما اذا كنتم مثلا مو محتاجينه الان، يعني عنده وقت حتى يجمد على راحته، مجرد انه تغطوه باي شيء وخلوه عندكم بالمطبخ حتى كده تمر تقريبا 5-6 ساعات. لما تروحوا لعنده تلقوها عن انه تماسك. طبعا قوام الجناش انتوا اللي تحددوا على حسب شو راح تستخدموه، يعني هل تبغونه زي كده او تبغونه يجمد زيادة. اول شيء عندي هنا واللي هي كريمة الخفق اللي بنكهة الجبن والكراميل. جناش الشوكولاتة انا مستخدمة شوكولاتة عادية مع شوكولاتة غامقة. الشراب اللي اشرب فيه الكيك انا هنا استخدمت الشراب اللي يكون داخل الفواكه المعلبة اللي هو السكر خفيف. بالنسبة للكيك هذا هو انا عندي هنا وصفتين من اخر كيك اسفنجي نزلته بالقناة مع كيكة الشوكولا. هالمرة استخدمت كيك البيتي كروكر، راح نزل لكم عليه موضوع كيف تستخدموه في التورت ويعطيكم نتيجة كتير حلوة. الآن يا حلوين راح قطع كيك الشوكولا نفس قياس الكيك الاسفنجي. اللي صار معي كنت ناسية انه عندي قالب اقدر اتحكم في شكله، فعملت الكيكة في قالب كبير محتاجة اقطعها الان. فاحط كيكة الفانيلا على الشوكولا ثم اقطع الزوايد بالسكين، او ممكن تستخدمون هذه البنش سكريبر اللي تحبوا وتحسون انها سهلة لكم استخدموها. طبعا هذه الزوائد اللي طلعت عندي مثل دائما اجمعها بكيس واحطها بالفريزر. انا عملت كيكة مستطيلة كبيرة لانه حابة اعمل شكل النينتندو سويتش. هذه هي نينتندو للي ما يعرفها. صديقتي كانت تبغى تيم سوبر سماش بروس، هي عبارة عن لعبة يلعبوها من نينتندو سويتش. فرسلت لي صورة هذه الكيكة، صراحة ما حبيتها وايضا ما عندي وقت انه حتى اشتغل مجسمات بالجام بيست واخليها تنشف، لهذا جت في بالي فكرة النينتندو سويتش. حطيت هنا بورد كبير كقاعدة للكيك. تركت المساحة كبيرة في القدام لأني عندي صورة مطبوعة نفس غلاف اللعبة، فحابة أحطه في البورد وأيضا أعمل عليه اسم الولد مع شوي زينة زيادة. طبعا هذه الخطوة اختيارية. حبايبي هذا الفيديو ما حبيت أخلي مراحل حشو الكريمة والتغليف بالجاناش مدة طويلة، لحتى أختصره معاكم قدر المستطاع، لأنه سبق وعملت فيديوهات كتيرة وأنا أحشي الكيكة وأغلفها بالجاناش. عموما مثل دائما أول شيء نشرب الكيك بشراب، لأنه مثل ما أنتم عارفين أنا عندي هنا الكيك الإسفنجي ضروري تشربوه. بعد التشريب بعمل محيط داير مدار على الكيكة بالجناش. هذه الخطوة جدا مهمة لأننا مستخدمين عجينة السكر. ثم أحشي بالداخل بكريمة الخفق اللي معمولة بالكراميل والجبن. مثل ما انتم سامعين كريمة خفق، يعني إذا كنتوا عاملين كريمة زبدة أو جناش يعني عادي تدهنون مرة واحدة، مو تحتاجون تعملون هذه الحافة من الجناش. ثم أعمل عليها الطبقة الثانية من كيكة الشوكولا. كيكة الشوكولا ما احتاجت مني تشريب لأنه مثل ما انتم عارفين كيك البيتي كروكر بيطلع معايا كتير هش. بنفس الطريقة عملت داير مدار بالجناش وحشيت بالكريمة، ثم عملت الطبقة الثالثة من الكيك. كان عندي 3 أدوار فقط لأنه هذا الكيك كان مرتفع، ارتفاعه تقريبا 3 سنتي وشوي. خلاص بعد ما انتهيت من حشوة الكيك انتقلت اعمل طبقة الجناش، هي الطبقة الاولى اللي تمسك لنا كل الفتات. بهذه المرحلة يفضل انه يكون عندكم قوام الجناش طري شوي. انا احب احطه بالميكروويف اللي هو الميكرووند لمدة 10 ثواني حتى يكون سهل علي افرده على الكيكة بالسباتولا، وايضا ما يفتت لي الكيك كله.
طبعا بعد ما نعمل هذه الطبقة الرقيقة من الجناش يفضل انها نحطها بالثلاجة لحتى تتماسك شوي ويكون سهل علينا نفرد عليها الطبقة الثانية من الجناش اللي نعمل بيها الشكل الناعم اللي يعطينا شكل حلو تحت عجينة السكر. بعد ما حطيت الطبقة الأولى من الجناش بالثلاجة أتذكر إنه النينتندو سويتش مثل ما انتم شايفين هنا تجي الجوانب حقها شوي مقوسة، يعني ما تكون زاوية حادة، لهذا بالسكين جالسة أشيل الزوائد وأعطيها هذا الشكل المقوس. طبعا نعمل الجوانب الأربعة، بعد ما قطعتهم أحط عليها طبقة خفيفة من الجناش وأرجعها للثلاجة تجمد لحتى يكون سهل علي أعمل الشكل النهائي بالجناش وأخليها ناعمة ومسطحة. عموما أنا هنا طلعتها من الثلاجة وجلسة أعمل عليها طبقة الجناش. الجناش يفضل أنكم تعملون هنا طبقة سميكة نعمل طبقة سميكة لسببين، السبب الأول حتى نحصل على الشكل ناعم، السبب الثاني مثل ما شفتوا أنا قصيت الكيك، فمشكلة الكيك لما تقصوا غير عن الكيكة لما تكون بحجمها الطبيعي اللي خبزتوها فيها، فضروري تيجي عندكم شوي فروقات. لهذا جالسة أعمل الجناش الآن، أحاول أعملها ركن ركن وكل زاوية أعملها أتأكد أني نعمتها كتير منيح ثم أنتقل للناحية الثانية. نعم، بعد ما عملت طبقة الجناش مثل دائما بنجيب البنش سكريبر أو السباتشولا بنحطها داخل الماء المغلي، نمسحها من الماء ثم نستخدمها لحتى ننعم الجناش أكثر. طبعا ليش نستخدم الحرارة؟ لأنه في بنات سألوا، نحن عندنا الطبقة الأولى من الجناش والكيكة أصلا بتكون باردة من الثلاجة، فلما ندهن عليها الجناش للمرة الثانية تحسون هذا الجناش بيقسى معاكم بسرعة، فحرارة الماء اللي سخنت السباتولا هي اللي بتخلي هذا الجناش ينعم معاكم زيادة ويصير مسطح وتقدرون تتحكمون في شكلها. عموما أنا عملت الكيكة كلها بهذا الشكل وهذا هو كان شكل الكيكة النهائي. خلاص يا حلوين، هذا كل شيء عن وصفتي لليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم وحبيتوها. طلع عندكم بالشاشة الآن بعد الوصفات اللي سبق ونزلتها، إذا عجبتكم اضغطوا على الصورة ويفتح الرابط اللي فيه الخطوات بالتفصيل. شكرا متابعتكم، الله يسعدكم يا رب، واشوفكم على ألف خير بالفيديو الجاي ومع السلامة.